العادات الصحية، المعلومات الطبية الصحيحة. من البلاستيك نفسه إذا تعرض لأشعة الشمس لفترة طويلة بتطلع مواد مهي صحية. توضيح المفاهيم الخاطئة والشائعة. ده جات له الحصبة وهو صغير، وكمان البلهارسيا. يا بنتي انت بس تتفلسفي. أشياء قد يفعلها أي طبيب، لكنهم أكثر من مجرد أطباء. إيش اللي صاير؟ في شباب بتجيهم جلطة. إحنا بنبغى يصير عندهم وعي. إيش الأسباب؟ هو كان يدخن وعنده ضغط. البرنامج الطبي الأشهر في الوطن العربي، أطباء وأكثر، الموسم الثاني، السبت 8 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.